كنت كنقرا. كانوا عندي مشاكل هنا مع خويا، كان كيضربني، كان هرس لي سنتي. خوك؟ اه. ولاو عندي مشاكل بزاف. خرجت من المدرسه، مشيت خدمت في واحد القهوه. خدمت، من بعد تلاقيت ملاقي واحد السيد كنت كنعرفو قبل ما نخدم. السيد كبير عليك؟ كبر مني. وانت كنتي قاصر ديك الساعه، كانت عندك 14 سنه. خرجت من الدار وليت كنت مصاحبه معاه. من بعد حملت منه بنتي. دابا حملتي منه بنتي، وانت شحال كان في عمرك بنتي باش حملتي منه؟ 15. 15 عام. صافي، زدت عندي بنتي، مشينا عند ديت بنتي ومشينا انا وماما عند ال gendarme. عند ال gendarme. دابا بنتي بشحال في عمرك؟ دابا عندي طالعه في 18. دابا انت ما قاصرش؟ ها؟ لا، طالعه في 18. طالعه في 18، انت ماشي قاصر. واخا، ملي كنتي يا بنتي انت قاصر، اشنو كان تيدير لك هذا السيد اللي كان تيستغلك؟ لا، كنت مصاحبه معاه. مصاحبه معاه. انا خاف. ولكن قلتي لي كان تيستغلني، كان موعدني بالزواج. هادشي قلتي؟ اه. اشنو كان موعدك؟ كان موعدني، كنا غادي نتزوج، وكان كيقولها للناس، كلشي كان كيقولها لهم فهمتيني. وفاش انا حملت وداك الشيء ما ولاو مشاكل ولاو. بحال اش هاد المشاكل؟ صافي، ما بقيتش كنتلاقى بيه ولا ماما، صافي مشينا عند ال gendarme. ما بقيتيش تتلاقى بيه، وكنتي تتلاقى بيه بعلاقة غير شرعيه. يعني انت صغيرة ديك الساعه، 14 عام، واخا. كان اشترى لها 18000 ريال ديال العشوب باش يطيح لها بنادم. 18 ما بغاش يطيح بنادم حيت فات شحال ولا عنده ديك الساعة؟ ولا عنده 6 شهور. شرا لها ما خلا ما شرا لها باش يطيح لها داك بنادم، باش يطيح. عرفتي، ما خلا ما دا، بقى شي السيد داك شي وحده واقيلا. شي وحده. هذاك العشوب ديال 18 لها العشوب. واخا، يعني كان شرا لك العشوب باش يطيح لك اللي بكرشك. ما دار معايا والو. فاش مشينا عند ال gendarme انا وماما وجاو عندنا ال gendarme، عيطوا معنا، سمعوا داكشي اللي كاين. دارت بي شكاية ودفعت عند وكيل الملك. درتي بيه شكاية عن السيد وكيل الملك؟ دارتها ماما ديك الساعه، انا ما عارفاش. ياك بنتو بقات بلا وريقات. خلص. وهاد البنت كانت قاصر ديك الساعه، ياك؟ وداك السيد شحال كان في عمره لاله؟ عندها كبيرة الوالد. هادو الناس تيهضروا عليك، الناس اللي بقيتي فيهم هما تيهضروا عليك. لا، ديرها بنتي. بنت انت اختها. هذا الشيء مؤسف اختي العزيزة. واه بزاف، والله العظيم. مؤسف هادشي. الدريه تيضرك في القلب. هنا كان شي واحد هنا كان بعدا شي واحد في l'âge ديالها. لا، ما بغاش. ما باغاش تبارك الله. كنا كان بعدا شي واحد اللي في قد في l'âge ديالها، هو راه كبير عليها، راه قد ولادو راه كبار، ولادو مخليه مسامح في ولادو، جاي لهنا للبوسكوره. 14 عام، وهي شكون اللي هربها من الدار؟ هربها خوها اللي كان تيعنفها. شوف شوف فمك. ديري فمك، ورينا فمك. طيح لها. هاد.